لا هو يعني اسعاره عاديه كمنتجات كويسه، يعني اسعاره عاديه. اخري بلاشر. الميك اب الاوريجينال كله بيبقى غالي، بس دي اكتر مشكله. لا ما عنديش مشاكل. مفيش مشاكل. لا الاسعار عاليه جدا بس الجوده حلوه يعني. لا ما هو الجوده بتبقى على حسب اصلا السعر، يعني كل لما بتجيب حاجه سعرها اعلى كل لما الجوده بتكون احسن، والاسعار عاليه جدا يعني في الميك اب. بص هو اكيد بيضرها عشان مش حاجه طبيعيه انت بتحطها، ينفع عشان لو مش بيضرها يعني ممنوع ان انت تنام بيه او كده. ما هو لو مش بيضرها تنام بيه عادي. مش عارفه انا مش بحط ميك اب اصلا، يعني مش حاسه ان هو ليه لازمه بصراحه، يعني ربنا خليني كده فخلاص. يعني الميك اب بيبقى في المناسبه بتاع مش عارفه ايه، بس مش هنزل كل يوم بميك اب. يعني ميك اب معظمه بيضر بالبشره وكده، فعشان كده مش بحب بصراحه استخدم يعني ميك اب كتير وكده. فبحب استخدم مثلا الحاجات الخفيفه اللي مش بتضر بالبشره قوي، زي مثلا الروج او الايلاينر البلاشر كده يعني.